هلو. نجم الذهبية نوال الزغبي بإطلالة من نوع جديد. منورة بيت الكل. شو القصص يلي محضر لها إياها عادل؟ الله يستر، فكرة فيها شي مرة؟ يا سيدي. ما بتتخيلوا كيف رح تكون الأجواء ببيت الكل مع عادل كرم، الجمعة 10 لتلت المساء على MTV.